وصفه les petits fours والسر باش يحافظوا على la forme تاعهم بعد ما يطيبوا، وكيفاش باش يخرجوا bien dorés بعد ما يطيبوا. السر راهو في الزبدة ولا la margarine. درت 200 غرام ولازم تكون باردة، غير تجبدوها من الفريجيدير اخدموا بها، parce que ولا كانت بزاف طرية la pâte قادرة تولي تطلق الزيت، وحتى كي تشكلوها ب la douille العجينة تتقطع وما يجوش شابين. ندير عليها رشه ملح ونزيد le sucre glace، درت 110 غرام قيس كاس غير ربع. نحركو هكذا ب la spatule قبل ما نشعل ال batteur باش السكر ما يطايرش. كي نكمل نبدا نزيد في الزيت، درت 85 مليلتر قيس نص كاس. نفرغوش على ضربه، نزيد بشوية ونكمل نحرك بال batteur باش يجيني crémeux كيما la crème au beurre. وناخذ زوج حبات بيض ونزيد كل حبه وحدها، نحرك بال batteur ومن بعد نزيد الاخرى. نفرغ paquet la vanille ونحرك. هنا درت نص مغرفه قهوة سريعة الذوبان ومغرفه كبيرة ماء مع مغرفه صغيرة كاكاو، نحركهم مليح ومن بعد نزيدهم، راح يزيد في le goût تاع les petits fours وتانيت la couleur تاعهم. نزيد الفرينة، درت 460 غرام قيس 3 كيسان ونص، ونزيد معاها نص مغرفه صغيرة la levure. نخلطها شوية مع الفرينة ومن بعد نبدا نقلب كلش من الفوق للتحت. شوفوا la pâte كيفاش تجي طرية. هذه هي la douille اللي استعملتها، تجي كبيرة وفيها 20 سنة. ونبدا نشكل فيهم في السنيوه، نحطهم يطيبوا حوالي 10 دقائق على 180 درجه في ال four. كنت شعلتهم قبل من الفوق ومن التحت، وكي يحمروا من التحت نشعل ال four غير من الفوق ونخليهم يحمروا مليح ونلصقهم بالعسل ولا la confiture. نجوزو le glaçage، ناخذ la pâte à glacer noire المرجان، ندوبها au bain-marie ونغمسهم les deux côtés. وهاوليك الشكل تاعهم في la fin، يجوا بزاف بنان، croquants من برا وطريين من الداخل. مع المرجان ديما فرحان.